سعد ايش تريد انت؟ ما انسى حبك لا صعب مو في شي سهل اكثر واحد يحبني سعدي والله سلطان لا سلطان يا قلبي حمد الخفازي والله انت لك ذوق سلطان يا عمري شكرا والله تعطيني كل خير يا قلبي سلطان شكرا والله هديتك انا يا سلطان والله الله يسعدك حبيبي شكرا شوفوا الناس الحلوه تيجي تسلم بحوت تيجي تسلم بحوت الناس الحلوه شفتوا سلطان بعد واحد كيفك انا ما اقول كيفك شفتوا الناس الحلوه تدخل تسلم حتى ما سلم على طول يا قلبي سلطان لا تثقل على نفسك والله والله دخلتك هاي بالحوت بالدنيا ما حد يدخل علي بحوت انا يدخلون علي ببوسه ورود بس هاي واحد يدخل هيك على طول بحوت هاي قويه يا قلبي والله الله يرزقك حبيبي كفو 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 يلا ألا مسكرا مسكرا يا قلبي يا عمري والله شكرا سلطان اقول سلطان ترى انا فرحتي الاولى اوكي انك جيت طبعا يا ابنه لا حد يقول تشذبين والله العظيم ترى انا في ناس احبها يعني من تدخل عندي اللايف انا اعرفه سلطان وكل شيء وبعدين دخلتك بالحوت هاي فرحه بعد والحين الحوت الثاني زادت الفرحه فرحتين وثلاثه يعني صدق انا فرحانه واقول لك ليش بعد لانه الحين ثلاث مرات اجدد في اللايف اول لايف كان مو حلو وجاني تحذير وثاني لايف كان مو حلو الحين هذا الثالث حبيتها تكون مفاجاه اول مره اي صح اي شيء مفاجاه حلو اي شيء من تطلبه يصير مو حلو ومن تجيك شيء ما تتوقع